مرات ايوه رجع. بيصور مطلع. Vamos terminar com o
اقول لك انا اصلا بصورك صلى على النبي ابو مالك يا دكتور سليمان هذا في العيد حصل في سر من هو خلقوا اهلك وجدالك احنا والمريض ما خلقنا يقول لك ما قالوا نسيب الزواج ليش؟ سؤال زين صف كم؟ لا عاد هو قاصر كمان واحد يعني يتصرف مع ماشي مع حد هناك يقع من نظره لا والله ما لا حبيبي انا هو في واحد ساح طلع انت وياه انا سوا نعيمان رجع حال ولا كله رجع يا يحيى يلا يا يحيى ولا يهمك